السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعي قناة مطبخ أمين وليد. كنتمنى أخواتي تكونوا في تمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله غادي نحضروا مع بعض مملحات بالعجين المورق تحت طلب العديد من الأخوات، فكنتمنى أنني نكون لبيت الطلب ديالكم أخواتي، وغادي نحضروا هذه المملحات بحشوات مختلفة ومغايرة، فكنتمنى ينال إعجابكم. إلا عجبكم الفيديو ديروا لايك، اشتركوا في القناة باش توصلوا بجديد الوصفات. نريكم فرجة ممتعة. بالنسبه لهاد المملحات غادي نحتاجو على بركه الله طبيعه الحال العجين المورق اللي سبق لي حضرت معكم، وغادي يظهر الرابط ديالو دابا في الفيديو. غادي نحتاجو هنايا كما كتشوفوا معايا خديت شويه تاع الخضر، يعني واحد البصله، واحد الحبات ديال البصله، خديت واحد 3 الحبات ديال الجزر، قطعتهم جوليان بحال هكا ولا يعني شرائح يمكن لكم تحكوهم. خديت فلفله حمراء وفلفله خضراء وشحرتهم مع واحد المعلقه ديال الزيت ومعلقه ديال الزبده وشويه تاع الملح والابزار. هكا كنبقى نسوطيوهم حتى كنتيهبطوا بهذه الطريقه هذه. هنايا كذلك عندي هنايا صدر ديال اللدان اولا الديك الرومي تا هو اللي خديته وتبلته واحد المعلقه من التوابل تاع الشاورما. غادي ندير الرابط اللي سبق لي حتى حضرت معكم، غادي ندير الرابط ديالها دابا في الفيديو. ضفت عليه واحد المعلقه صغيره ديال الهريسه ومعلقه صغيره ديال المطارد اولا الخردل صافي، حتى هو وصوتيتو فواحد المعلقه ديال الزبده. بهذه الطريقه هذه كنصوتيو على عافيه مهيله ولا نشحروا على عافيه مهيله، عفوا على عافيه عاليه باش ما يطلقش لينا الماء. من بعد ملي تنشوفوه بدا تينشف هذا كنقصوا عليه العافيه صافي، تنخليوه تيطيب على خاطره ما تيديش بزاف الوقت، واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقه. غادي نحتاجو صلصه الطماطم، بطبيعه الحال الكل كيعرف طريقه تحضير صلصه الطماطم وسبق لي حضرتها معكم اكثر من مره. غادي نحتاجو زيتون اسود بدون نواه، غادي نحتاجو جبن ابيض للدهن، يمكن لكم كذلك تستعملوا قطع ديال الجبن مثلث او مربع على حسب الرغبه، نستعملوا واحد 4 القطع تقريبا. غادي نحتاجو هنايا طون المعلب، غادي نحتاجو خيار مخلل اولا كورنيشون، غادي نحتاجو جبن الساندويتش كيف ما تشوفوا معايا، غادي نحتاجو فرماج احمر بطبيعه الحال تيبقى فرماج يعني تيبقى اختياري، الا ما كانش عندنا فرماج نديرو غير فرماج تاع الساندويتش ولا نعوضو يعني واحد فيهم كافي، ماشي بالضروره نديروهم بجوج. غادي نحتاجو واحد المعلقه ديال المطارد اولا الخردل، وغادي نحتاجو زيتون اسود كيف ما كتشوفوا هنايا. غادي تقولوا لي استعملنا على 2 اشكال، غادي الا تبعتوا معايا فاحنا غادي يعني غادي ان شاء الله نشرحوا الطريقه. كتشوفوا لدان وكتشوفوا الطون، هادو غادي يكونوا 2 حشوات مختلفه. لا باز ديالها هي الخضره، يعني غادي نستعملوا هاد الخضر اللي سوطيناها غادي نستعملوا معها الطون في واحد الحشوه في واحد المملحه، وكذلك غادي نستعملوا معها الديك الرومي اولا لدان صدر ديال اللدان. يمكن لكم ديروا الدجاج يعني على حسب الاختيار يعني. ولا باز ديال هاد الحشوه هذه هي الخضره، يعني كيف ما كتشوفوا معايا. يمكن لكم تكتفيو الناس النباتيين يمكن نكتفيو غير بهاد الخضر اللي صوتينا بحال هكا، يعني ما نضيفوا ليهم لا دجاج لا طون لا حتى حاجه، حتى هما تيجيو رائعين مع شويه تاع الجبن. راه كتجيو حشوه لذيذه واكثر من رائعه، يعني بلا ما كاع نضيفوا لهم هاد اللدن ولا الطون. ندوزو على بركه الله لطريقه التحضير. هنا كيف ما كتشوفوا معايا اخواتي فتناخذوا العجين ديالنا تنحاولوا نشرحوه على شكل مستطيل، نستعملوا شويه ديال الدقيق. هنا كيف ما كتشوفوا معايا اخواتي من بعد ما سرحنا العجين ديالنا على شكل مستطيل، فانا غادي ناخذ شويه من لا موطار بطبيعه الحال كتبقى اختياريه، اللي ما بغاهاش ما يديرهاش، لان تعطي واحد الرائحه المملحات، وطبيعه الحال كتبقى طبيعه اختياريه كيف ما قلت، ماشي شي حاجه اللي هي ضروريه. غادي نسرحها بحال هكا على العجين ديالي. غادي ناخذ جبن فرماج تاع الدهن، انا عندي هنايا كيف ما كتشوفوا. يمكن لكم ديروا قلنا قطع ديال الجبن يعني على حسب الاختيار، مثلث ولا مربع، والايطالي حتى هو فوق نسرحوه حتى هو فوق هكا فوق المطارد ولا الخردل. غادي ناخذ هنايا واحد شويه ديال الخضر، حشوه تاع الخضر بسم الله. نحاول نجيبها هنا الوسط. غادي نضيف هنايا غادي ناخذ شويه من هذا الصدر ديال اللدان اللي سبق لكم قلتنا اننا حنا
شحرنا في واحد المعلقه ديال الزبده وشويه ديال التوابل تاع الشاورما اللي سبق لي حضرت معاكم، ومعلقه صغيره ديال الهريسه، ومعلقه ديال لاموطاد اولا الخردل. هنا غادي نضيف الجبن ديال الساندويتش من الفوق، بهذا الشكل هذا. هنا كيف ما تشوفوا معايا اخواتي غادي نحاولوا غير بشويه نروليو هذا العجين ديالنا بهذا الشكل هذا، نحاولوا تخرج لينا الحشوه. غادي نضغط عليه هنا بهذه الطريقه هذه، نضغط عليه هكا، وغادي نجي هنايا غادي نحاول، لاننا غادي نعاود نرولي العجين ديالي. غادي نجي هنايا نزول هاد الطرف هذا، وغادي نوضع اشرطه بهذا الشكل هذا، يعني غير باش نديرو هكا دي موتيف، يعني يجينا الشكل ديالها زوين. وغادي نحاول انني نجيبو بحال هكا، نحاول نضغط عليها. ما نخافوش، لان غادي انا نسيت ما بينت في المقادير حبه ديال البيض. بالنسبه للحبه ديال البيض فغادي ناخذ البياض ديالها، غادي نحاولوا نقفلوا به، يعني بحال غادي ندهنوا واحد الخويط من هنايا بحال كب ابيض البيض، غادي نلصقوا وغادي نحاولوا نقطعوا. انا تشوفوا معي اخواتي الطريقه كيف ما كتشوفوا اخواتي، فانا خديت بياض البيض ونحاول نكولي به ولا نلصق به هذا الطرف الفوقاني. نحاولوا نلصقوا بهذه الطريقه هذه، نضغطوا عليه باش ما يتفتحش لينا. وغادي نحاولوا اخواتي كيف ما تشوفوا معايا نقطعوا هذا البودان اللي درنا على شكل قطع صغيره بهذا الشكل هذا. هانتوما اخواتي كيف ما تشوفوا، يعني كيكون مقاد بحال هكا، ونوضعوه في اللاطه ديال الفرن ديالنا. هنا كيف ما كتشوفوا اخواتي بالنسبه للشكل الثاني والحشوه الثانيه، فاحنا من بعد ما تنسرحوا العجين تنحاولوا اننا تناخذوا الجراره بهذا الشكل هذا، وتنحاولوا نقطعوه على شكل مربع. نحاول نقطعوه بهذا الشكل هذا، يكون شويه مربع تقريبا، يكون شويه كبير بحال هكا. هانتوما تاخذوا، نشوفوا معايا اخواتي الطريقه باش غادي نعمروا. تنحاولوا نوضعوا واحد القليل من ناخذ المربع نوضعوا فيه شويه ديال لاصوص طوماط هكا من القطر حتى القطر. من بعد نجيبوا شويه من الخضر نوزعوها بهذا الشكل هذا، نوضعوا كذلك الثوم، شويه ديال الخيار المخلل، ما تنساوش تضيفوه في الحشوه الاولى، انا نسيته يعني ضفتو في المربع الثاني، وشويه ديال الزيتون اسود بدون نواه. صافي هنايا غادي نجيبو هذا، غادي نحاولوا نحطوه هنايا بهذا الشكل هذا، بحال غنشكل واحد الكورني. هانتوما تشوفوا معايا اخواتي، نحاولوا نضغطوا عليه بهذا الشكل هذا. غادي نجيبوا بياض البيض ندهنوه باش نلصقو فوق الطرف الثاني، وغادي نجيبوه نلصقوه فوق هذا. هانتوما اخواتي غادي ندير واحد، نحاول نضغط عليه هكا باش يلصق، ندير واحد التقبه صغيره هكا بالموس بالسكين، ونوضع فوقه حبه ديال الزيتون. غادي نهزو باش يبان. هانتوما اخواتي غنحصلوا على هذا الشكل هذا. غادي نجيو شويه ونوضعوا شويه ديال الجبن هكا مفروم بهذا الشكل هذا،
يعني تيجي لنا بحال الشكل ديال كورني. نقدروا نقصوا من هذا العجين الا بانت لينا شويه طويله. هانتوما اخواتي باش نحصلوا على واحد الكورني صافي، تننزلوه في اللاطه ديال الفرن. غنحصلوا على هذا الشكل هذا، نزلوه في اللاطه ديال الفرن. هنا كيف ما كتشوفوا معايا اخواتي، من بعد ما شكلت العجين ديالي، فهادو كيف ما كتشوفوا طبيعه الحال تندهنوه باصفر البيض ممزوج مع القليل من الحليب ولا شويه ديال مركز طماطم ولا السوجه، يعني اللي عندنا تعطي واحد اللمعه، يعني تعطي واحد الشكل زوين من المملحات ديالنا. هنايا كيف ما تشوفوا فانا خديت هادو زينتهم شويه بالبافون ولا بودور الخشخاش، ويعني في الحواشي هنا درت شويه تاع البافون، هنا درت شويه تاع السمسم ولا الزنجلان. وبالنسبه لهادو فانا غادي نحاول على بركه الله نرش عليهم شويه ديال الاعشاب، اعشاب بروفانس تيتباعوا هكا جاهزين، ولا يمكن لكم تضيفوا غير شويه تاع الزعتر اولا الزعتره من الفوق ولا الريحان تا هو تيجي رائع جدا، والحبق يعني اي عشبه تنفضلوا تنبغيوها. نحاولوا نرشوا غير شويه ماشي بزاف صافي. غادي ندخلوهم الفرن. بالنسبه للفرن خاص يكون مسخن على درجه، يعني يكون سخون، يعني نسخنوه من قبل. حنا تنخدموا في الران سخون وغادي ندخلوهم على 200 درجه حتى كيبداو كيتحمروا تيتقفلوا، وتنقصوا عليهم حتى 180 نخليهم يتحمروا مزيان يطيبوا، نخرجوهم بالصحه والراحه. غادي نتلاقاو ان شاء الله نشوفوا الطبق النهائي من بعد ما يطيبوا. المملحات ديالنا اخواتي كما كتشوفوا معايا من بعد ما خرجتهم من فوق الفرن، فانا ديما كنحطهم فوق الشبكه وكنبردوا، وكنقدموهم ديما المملحات كنقولها ونعاودها نخليوهم فوق الشبكه وكنبردوا باش ما يترشحش عليهم الرطوبه. وبيان سور كنقدموهم بالصحه والراحه، وكنتمنى الاخوات يجربوا هذا العجين المورق الرسمي اللي قدمت معكم، فتيجي رائع جدا. كتشوفوا الفيطاج كيفاش داير، يعني غادي نحاول هانتوما اخواتي غادي نحاول نبين لكم الفيطاج ديالها. هانتو التقرميشه كيف تجي، يعني تيجيو مقرمشين ويعني ولا تبعتوا ان شاء الله الطريقه باش هانتوما كتشوفوا من الوسط كيفاش كتجي الحشوه ديالنا. وان شاء الله الا تبعتوا كتشوفوا الفيطاج كتجي مقرمشه بزاف العجينه اللي استعملنا، يعني تتجي مورقه مقرمشه. فكنتمنى وكذلك هادو هانتوما كتشوفوا معايا اخواتي، وكيبان الفيطاج هنايا وتتبان العجينه ديالنا كيفاش راها دايره. فكنتمنى اخواتي انكم تجربوا هذاك العجين وكنتمنى انني نكون لبيت الطلب ديال الاخوات اللي بغاو بزاف كانوا كيسولوا على العجين المورق وبغاو مملحات بالعجين المورق. فكنتمنى انني نكون لبيت الطلب ديالكم، يعني كتبقى الطريقه سهله. الا كنا موجدين العجين من قبل فكتبقى الحشوه يعني دغيا وطبيعه الحال قلت لكم يمكن لكم ديروا غير الخضار، يمكن لكم كذلك ديروا اللي متوفر عندنا، ديما نقضيو باللي متوفر عندنا الطون نخدموا بالطون، عندنا الدجاج نخدموا بالدجاج، عندنا المرتديلا اولا يعني اللي متوفر عندنا نخدموا به. كتبقى لاباز ديالها هي الخضره وكنضيفوا ليها اللي بغينا. نقدروا نضيفوا لهذيك لاباز ديال الخضره اللي عطيتكم اللي فيها الجزر واللي شفتوا معايا فيها الجزر والبصله والفلفل، يعني تقدروا تضيفوا ليها الحوت، تضيفوا ليها الدجاج، تضيفوا ليها اللحم، يعني اي حاجه بغيتو. بطبيعه الحال تيبقى الباب واسع اللي متوفر عند السيده تقضي به. فكنتمنى انني نكون لبيت الطلب ديالكم اخواتي، ونتمنى الفيديو ينال اعجابكم. وإلا عجبكم بحال ديما لايكوا الفيديو واشتركوا في القناه باش توصلوا بجديد الوصفات. خليت لكم الراحه والى حلقه مقبله بحول الله.